حبيت نحكي لكم حكايتي بالك نرتاح شوية. والله يا خوتي غير تعبت بزاف وخايفة ندير حاجة نندم عليها، خايفة نتسرع من كثرة الضغط اللي راني فيه. مرة تنقول وش درت في حياتي حتى راني في هاد الحالة؟ علاش اللي نشوف فيه نلقاه غير تاع مصلحته؟ حتى خوتي وخواتاتي كل واحد فيهم لا بهمو، وما كاش اللي راه حاس بيا وبثقل اللي راني رافداتو كامل هاد السنين. نروح نسمعوا كيف حكاية اليوم. ما تنسوش ديروا جيم وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كامل جديد. سلام خوتي، اسمي لاميا وفي عمري 33 سنة. عشت طفولتي كامل في دار معمرة، كنا 5 ولاد و7 بنات، وبابا كان معاود الزواج. المرة الثانية جاب معاها 2 بنات و3 ولاد. هاد الغاشي كامل كان في دار وحدة، ما كناش عايشين كي الناس. كل يوم المشاكل، يما مسكينة حملت ومن بعد كرهت، حتى لحق نهار اداتنا ورحنا لوين ساكن جدي. تمرمدنا بزاف في الاول، بصح ربي فرج علينا مرمدة وقدرنا نشرو قربي. هو صح مخدوم غير بالقصب والترنيت، بصح فرحنا وقد ما حاولت نقنع روحي به ونحبه ما قدرتش. الراجل هذاك كان انسان متشدد وعقليته صعيبة. الحاجة اللي نهدر له عليها يقول لي لا هادي حرام، هادي ما ديريهاش. ما كاش كامل حنين معايا وما قدرتش نرتاح معاه. كنت حابة نبطل، ما كنت قادرة نكمل معاه ونضل نحوس غير على السبايب والمشاكل غير باش نتفارقوا. بصح والو، حاجة ما نفعت. تعذبت بزاف معاه، كنت خايفة تتحتم عليا نكمل حياتي مع انسان ما حبيتوش وما حبيتش عقليته. بصح الحمد لله مع الوقت بداو دارنا يفهموا باللي مانيش مهنية وما راحش ينجح هاد الزواج. تم باش قدرت نبطل الخطبة تاعي مع امين مور 2.5 عام. هذاك النهار حسيت بواحد الفرحة، حسيت باللي خرجت من حبس ضيق وتحررت. موراها بيامات خطبني محمد، كان يخدم مع بنت خالتي وعرفني بيها. مور سمانة برك قبلت، زدت رميت روحي مرة واحدة أخرى بلا ما نعرف الراجل مليح. كنت نحس باللي لازم عليا نضحي ونتزوج. تفاهمنا على كلش، وكان المهر تاعي 7 ملايين. ومن بعد كي بديت نشوف باللي محمد مازال ما عندوش هذوك الدراهم والحالة راهي مطولة، سمحت في المهر ديالي. كان على بالي باللي لو كان يتأجل العرس راح نبطل ونولي مطلقة بلا دخول، وتكون هذه تاني مرة نانولي الزواج. الناس راح ياكلوني بهدرتهم ودارنا راح يزعفوا. مور شهر 1 من خطبتي عقدنا وبديت نندم على القرار تاعي. كنت حابة نفسخ العقد ونحبس كلش، بصح كل ما ندير خطوة نتراجع. خبيت كلش في قلبي وكملت مع محمد. مور 2.5 عام تزوجنا، وزاد طاح من عيني كي شتو ماشي مسؤول وماشي قادر على شقاه. بدا يمرمد فيا من الاول وكل دقيقة يديني لدارنا. كان يتهرب من المسؤولية وعشت في دارنا كتر من اللي عشت معاه. مور 2.5 عام جبت معاه طفلة. قلت بالك يدير القلب ويحوس على خدمة واحدة أخرى. كان يخدم غير 3 أيام في السمانة ويدي 1,200,000 اللي يا ربي يقدر يعيش بها هو. ما تبدل والو مور زيادتي، بالعكس زدت المسؤولية ليما مسكينة. كانت توكلنا وتلبسنا وتداوينا كي أنا كي بنتي. بداو المشاكل مع خاوتي ولا تمحتم عليا ما نريحش في دارنا. كل مرة وين نروح نبات، مرة عند خواتاتي ومرات عند خالاتي، وليت خدامة تاعهم. تمرمت بنتي معايا من دار. ركي غير انتي في بالي وانت ما تقتل فيا. غلطت معاك عمري دي زوني، والله لا تغمضوا عينيا. ويلا رحتي وجاي يبقى